الآن الأوان لنظهر بأسنا أمام أهل مكة الذين تحدونا. في الأيام القادمة سنحتاج إلى الخيرين من أمثالك. سيكون على عاتقك حماية عائلتنا. عسى يكفر لي بقتالي عن ذنوبي الكثيرة. لما لا تحكي لهؤلاء بصراحة عن كل ماضيك؟ أبي! ها هم أولئك الذين لا يخشون غضب الله عليهم. احفظ لي أوسن يا الله. واثق بأني أقوى من خوفي ولن يبعدني عن النصر شيء. أيها الجنود إلى سيعتصرهم الندم ويتمنون لو أذعنوا لكم. فلنثبت ولنري عدونا ألفة رجال مكة وشجاعتهم. سأضيقك من أصناف العذاب. ما هو أكثر مما تراه في وجهي؟ ألن ينتهي هذا؟ أوس! لن نستسلم مهما حدث. والله إنا لقاهروكم والغلبة لنا. وداعا. احفظ هذا الاسم، أوس بن جبير.